هاي بنات، يلا تخرجوا معايا للبال. خرجت انا وصاحبتي ومشينا نيشان للبال اللي كاين في بن دباب. ديما كتسولوني على عند من كناخذ الحوايج من البال، وانا وريتكم هاد النهار المحل. صراحة عنده الحوايج زوينين وتا les prix raisonnables. قيست معكم الحوايج اللي عجبوني. هاد الجاكيطه هادي صراحة جاتني كبيرة شوية، داكشي علاش البال تقدروا تلقاو فيه شي حوايج اللي ما كاينينش جديد اللي زوينين الصراحة. بقاو مرة مرة تمشيو للبال غادي تلقاو بياسات واعرين و les marques. انا فوق ما كتكون عندي الفلوس كنقصد البال، راه خصكم غير تقلبوا مزيان وغادي تلقاو شي حاجات اللي واعرين صراحة. هذا عنده شي كسيوات واعرين ولكن ما جاوش. شرينا داكشي اللي عجبنا ومن بعد ضروري ما ندوزو عند مول بيبوش اللي حدا مول البال، ولكن ما لقيناش البيبوش. داكشي علاش خدينا البلول ديال البيبوش، صراحة كيجي واعر في هذا الجو هذا. ومشينا لواحد المحل، صاحبتي كانت باغا تاخذ شي حاجة مشيت معاها شراتها، وانا خديت هاد démaquillant هذا وهاد العكار. والخرجه ما تحلالنا غير ندوزو ناخذ شي خبزه ديال 10 دراهم، حنا ما عارفين شنو كناكلو ولكن داكشي راه هو لذيذ. وصافي رجعت بحالي للدار وخرجت شريت ليد ولصقته وكنوريكم كيفاش جاني. وصافي تيكون هكا داز نهاري، bye bye.